ولوني من بعد ذيك العقر كلهم ولوني، ركيت وما يهابوني، ولون ولون انا الرئيس واغسل هدمي مخطوف لوني، علي من تعتب كلك عذيه. اخ اغسلي عذي بضرك، هاي تاليتك مع الاسف على الرئيس هو اللي يغسل. وصفه يا الله وصفه. هسه يلا بينتو. عمي اعذرني لو ما احب لك غسلت هدومك. يا اهلي اغسل هدوم رجلك. اظن انت تغسل هدومك، لا تغسل هدومها بعد. اما عليش الومك؟ اذا انا الرئيس اغسل هدومي بيدي، انت الغير مسلح ما تسويها. ابويا انا اسكت ولك، ما يلامه ليل من يكتلك. ابويا كان غير حبلة واخاف على ابني. ولك هاي النسوان تجيب بطن وسبع بطون وعشر بطون ويفلحن ويكنسن ويغسل هدوم، مو مثل الرقيقة هاي من اول بطن وتشمخرت علي. وش راح يجيب لنا ابويا؟ قي مدهرب مثلكم. لا ابني يطلع كلش حلو. وعلى من يطلع حلو؟ على ابوك المشغبل. ابوي موش مشغبل. لا ابويا انا المشغبل ابن المشغبل. اقول لكم ما تمشون من قدامي لا اطقكم بعقاله شغبلكم شغبل. شو تبتوا؟ يلا فرح مشينا. يلا ذي حمشينا، هذا القادر عليه ما للطم ولا الحلق. امشوا قدامي. ابدا اشر هدوم، امشوا. اشر هدوم مشانك ابويا؟ والنعم مو صرت استاذ من ورا مريتك الحبلة. شو امشي امشي امشي. يلا مشينا يلا. اخ او انسكت عبل ما ينسمع. ونوحاي عذاب فرحة فريحة ونوحاي موت منه يذكرني وانا حي، اشر هدوم من غصبا علي. اخ يا ابويا يا ضيمي.